السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بخطوة واحدة حنحول البطاطا من بطاطا مشوية بالفرن لبطاطا محمرة كأنها مقلية بس نحنا عاملينها بالفرن. حنعمل أكلة انتشرت كتير بالفترة المؤخرة اسمها سماشت بوتيتوز، وإذا بدنا نترجمها على العربي فينا نقلها بطاطا مهروسة أو مفعوصة باللبناني. خلونا نشوف الوصفة ونشوف المكونات. نبدأ بكيلوغرام من البطاطا اللي حجمها كتير صغير أو البيبي بوتيتوز. بدنا نغلي المي منملحها ومنحط نصف ملعقة صغيرة بيكربونات الصوديوم حتى تعطينا قرشة أكتر للبطاطا من برا. منحركن شوي ومننزل عليهم البطاطا بدها تاخد بالمي المغلية 20 دقيقة نار وسط. ما لازم أبدا البطاطا تصير مهترية عنا، بس بدنا نخليها تستوي من جوا. وهلأ بعد مرور الوقت المطلوب المفروض تكون البطاطا طرية وتفوت فيها الشوكة بهيدا الشكل، بس ما لازم تكون مهترية. منصفيها منيح من المي. بعد ما تتصفى من المي منحطها بوعاء كبير ومنحط عليها زيت زيتون، يعني على النظر بدنا حبات البطاطا كلها تتغلف. هذه الوصفة مش صحية، بس انه على القليلة مش عم نقليها، عم نحطها بالفرن. منملحها ومنحط نصف ملعقة صغيرة فلفل أسود مع ملعقة صغيرة من الثوم البودرة. وححط لها كمان إكليل الجبل، كتير بالبقلة وكتير بيعطيها طعم طيبة. بنصحكم تحطوا إذا متوفر عندكم، وإذا ما عندكم مش مشكلة. فيكن تنوعوا بالبهارات وتحطوا البهارات اللي انتوا بتحبوا نكهتها على البطاطا. بنخلطن منيح وبدنا نحطن هلأ على الصينية. حطيت صينية عليها ورقة زبدة، وبديلها هي أي صينية غير لاصقة للفرن، وبآخر الفيديو استعملت صينية غير لاصقة فيكن تشوفوها. بأي كوب زجاج عنا منبلش نفعص البطاطا بهيدا الشكل. نحنا باللبناني بنقول نفعص، يعني هيك نعمل عليها ضغط مثل الهرس تقريبا حتى تصير بهيدا الشكل. هالطريقة بتخلينا نتأكد إنه البطاطا كلها حتطلع محمرة بالفرن، ما حتطلع كأنها مسلوقة أو مشوية من دون طعم. تطلع كأنها مقلية عن جد، من برا مقرمشة ومن جوا كريمية. كتير طريقة حلوة، بس هيك بخطوة زيادة إنه نعمل البطاطا بالكوب بهيدا الشكل. على الفرن درجة حرارة 200، نار لازم تكون قوية، من 40 دقيقة ل50 دقيقة. ومنقلب بس الوجه الأول من تحت يتحمر، ونتركه حتى يتحمر الوجه التاني. وهلأ بعد مرور الوقت المطلوب مثل ما قلتلكن قبل، قلبوها بالفرن حتى تتحمر على الوجهين. لازم نحصل على هيدي التحميرة حتى نحصل على القرمشة اللي نحن عبالنا إياها. دغري ببين عليكم من برا أنها هي عن جد هيك مقرمشة، ومن جوا شايفين كيف البطاطا بتعطينا هيك قوام كريمي. عن جد أكلة كتير لذيذة وبتقدم مباشرة هي وسخنة. يعني بتعتبروا نفسكن كأنكن عم تعملوا بطاطا مشوية بالفرن، بس بخطوة زيادة وحدة بتخلي البطاطا كأنها مقلية. عن جد تستاهل التجربة. وإذا عبالكن تحطوا عليها صوص تشيدر مثل المطاعم، حأعملكن طريقة كتير مختصرة من دون زبدة، دغري بتجهز معكن. بيلزملكن نصف ملعقة كبيرة من الدقيق مع نصف كوب حليب سائل. بنضيفه على دفعتين، أول شي شوي حتى نشيل تكتلات الدقيق، بعدين بنكمل عباقي الحليب. النار بدها تكون كتير كتير هادية، ومنحركهم مع بعضهم حتى نلاقي إنه الدقيق عمل مفعول وبلش يكمش الحليب شوي. أول ما نلاقيه كمشه منضيف 100 جرام من جبنة التشيدر، حتى فيكن نوع جبنة تانية ما بيأثر. بتخلطوا الجبنة، بس هون بهيدي المرحلة بدها تكون النار انطفت حتى الجبنة ما تشد عنا وتصير تنتزع. نطفي على النار وهي الجبنة بتدوب لحالها من الحرارة، وهي الصوص صارت جاهزة عنا. منصب الصوص مباشرة هي وسخنة على البطاطا، وقليت معها شوية هوت دوغ قطعته صغير وشوية بصل أخضر فرمته ناعم مع رشة حر. هيك الطبق كأنه طالع من المطعم عنا. يعني هيك خطوات بسيطة كتير بتعطي طعم لذيذ للأطباق اللي عم نعمله، وبتحسسنا كأننا عم نجيبها من المطعم، وعن جد أطيب كمان. وهلأ بآخر الفيديو بعرف إنه البطاطا اللي كتير حجمها صغير ما دايما متوفرة عند الكل، فإذا عندكم بطاطا شوي أكبر وعبالكم تعملوا هيدي الوصفة، عملتلكن هيدا الحل السريع. إنكم تقطعوها بالنص بهيدا الشكل بعد ما نسلقها. يعني الطريقة نفسها اللي عملتها بالفيديو، نفس الوصفة، كل شي ما بيختلف أي شي، بس الفرق إنه نقطعها بالنص. بس تتقطع بالنص هيك بتصير فيكن تفعصوها أو تهرسوها بالصينية بسهولة وتحصلوا على نفس النتيجة. بتعملوها هيك بهيدا الشكل. الجهة المكشوفة من البطاطا بتكون من تحت على الصينية، وبتعملوا بالكوب عليها بهيدا الشكل، بتفوتوها على الفرن نفس الوقت ونفس الطريقة ونفس كل شي. وإذا شايفين هون عم بستعمل صينية ما بتلزق، يعني ما حطيت ورق زبدة، فأنتوا فيكم تستخدموا الطريقة اللي بدكن إياها.
شايفين النتيجة شو حلوة ما شاء الله. هالطريقة كتير كتير بتستحق انكم تجربوها وتعطوها فرصة. هيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. صحتين وهنا.